هل يراهن تشافي على فاتي في مواجهة برشلونة وأتلتيكو بيلباو؟ تشكيلة برشلونة المتوقع أمام أتلتيكو بيلباو. صفقة تبادلية ضخمة بين برشلونة وأتلتيكو مدريد تلوح في الأفق. هل يراهن تشافي على فاتي في مواجهة برشلونة وأتلتيكو بيلباو؟ يسافر برشلونة متصدر بطولة الدوري الإسباني إلى ملعب سان ماميس للقاء أتلتيكو بيلباو بحثا عن الفوز رقم 21 على صعيد الليغا يوم الأحد. سيكون رجال تشافي مطالبين بالفوز خصيصا بعد فوز ريال مدريد على إسبانيول. سيكون الفوز مهما لإعادة فارق النقاط من 6 إلى 9 نقاط من جديد. سيغيب عن فريق برشلونة كلا من بيدري وعثمان ديمبيلي للإصابة، وسيغيب أيضا رونالد أروخو الذي طرد في آخر مباراة ولذلك تم إيقافه عن المشاركة في هذا اللقاء. سيعتمد تشافي على إيريك غارسيا في مكانه في قلب الدفاع إلى جانب كريستنسن، بينما سيتواجد دي يونغ إلى جانب غافي وبوسكيتس في وسط الملعب. وسيكون تشافي مسرورا بتواجد روبرت ليفاندوفسكي في قلب الهجوم، وسيساعد على الطرف الأيمن البرازيلي. أما على الجانب الأيسر فقد يعطي تشافي فرصة جديدة للمهاجم الإسباني الشاب أنسو فاتي. ذكرت تقارير أنه على الرغم من عدم تقديم أنسو فاتي المتوقع منه، لكن خريج أكاديمية لاماسيا قد يكون اللاعب الذي يراهن عليه برشلونة في المستقبل. ولا يزال هناك اعتقاد بأن اللاعب صاحب 20 عاما يمكنه تغيير الأمور. شارك فاتي هذا الموسم في 36 مباراة، ولكنه لم يشارك أساسيا بشكل كبير، حيث تواجد فقط فيما يزيد قليلا عن 1300 دقيقة، ولديه 9 مساهمات على صعيد الأهداف باسمه. وسيتطلع إلى إضافة المزيد إذا تواجد أساسيا أمام بيلباو. تشكيلة برشلونة المتوقع أمام أتلتيكو بيلباو. يستعد فريق برشلونة لمواجهة أتلتيكو بيلباو مساء الأحد في ملعب سان ماميس في لقاء ضمن منافسات الدوري الإسباني، في سعي لاستعادة فارق النقاط مع الوصيف ريال مدريد بعدما قلصه الميرينجي إلى 3 نقاط بعد فوزه على إسبانيول السبت. وقلبت صحيفة سبورت إسبانيا في أوراق المدرب شافي هرنانديز المدير الفني للبارسا، ونشرت تشكيلة يتوقع أن يلعب بها البارسا منذ صافرة البداية في إقليم الباسك. وتوقعت سبورت أن يدفع تشافي بخط الدفاع من جول كوندي، ماركوس ألونسو، أندريس كريستنسن ولأخاندرو بالدي، على أن يتألف خط الوسط من 4 لاعبين وهم فرانكي جيسي وفرينكي ديونغ وغافي وسيرجيو بوسكيتس. وجاءت تشكيلة برشلونة المتوقعة ضد بيلباو على النحو التالي: في حراسة المرمى مارك أندير تير شتيغن، في خط الدفاع كريستنسن، ألونسو، جول كوندي وبالدي، في خط الوسط دي يونغ وغافي وبوسكيتس وغيسي، في خط الهجوم رافينيا روبرت ليفاندوفسكي. ومن المنتظر أن يستقبل برشلونة نظيره وغريمه ريال مدريد في كلاسيكو الكرة الأرضية بعد زيارة سان ماميس في الكامب نو، في لقاء سيرسم بشكل كبير ملامح لقب الليغا هذا الموسم. صفقة تبادلية ضخمة بين برشلونة وأتلتيكو مدريد تلوح في الأفق. ذكرت صحيفة سبورت كاتالونيا أن هناك صفقة تبادلية ضخمة بين برشلونة وأتلتيكو مدريد تلوح في الأفق، قد تتم في الصيف المقبل. برشلونة يرغب في التعاقد مع ياني كاراسكو نجم أتلتيكو مدريد مقابل حصول الفريق المدريدي على المغربي عبد الصمد الزلزولي لاعب وسط برشلونة المعار إلى أوساسونا، والذي ستنتهي إعارته بنهاية الموسم الجاري، ومن ثم سيعود لناديه الأصلي. فهل تتم هذه الصفقة؟